September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى يكون كلشي ناشط وكلشي فرحان. اليوم عندي لكم فيديو اروع ما يكون، فيديو ديال التتمه ديال الفيديو السابق. الناس اللي تفرجوا في الفيديو ديال البجايه، هذا فيديو واحد اخر كيكمل الفيديو هذاك، ما تمشيوش بعيد، خليكم معنا. الخوت كما قلت لكم خليكم معنا، غادي نطلعوا نكتشفوا واحد الجبل اللي هو عالي بزاف وكيطلع المدينه ديال البجايه كامله. الجبل اللي الاسم ديالو معروف عند الجزائريين كل، الاسم ديال يما قرايه. هاد الجبل اللي هو تقريبا العلو ديالو كيوصل واحد 662 متر هكذا تقريبا، وهو اللي كيطل على كل المدينه، وغادي نطلعوا كاع ونكتشفوا شنو كاين فيه ان شاء الله. خليكم معنا الخوت. كما قلت لكم تمشيو فين؟ عندي لكم احسن فيديو وواحد البانوراما رائعه. جيت هاد البلاصه هذه اللي غادي ندرق فيها من البرد باش انني نوصل لكم الصوت. حنا في واحد البلاصه بحال كيما سيار ولا مقام ولا بحال داكشي ديال الاولياء الصلاح، على باليش كيفاش. المهم هاد البلاصه مهجوره وعامره بالقعده. المهم انا استغليت الفرصه باش نجي لهاد البلاصه هذه حيت ندرق عليا هاد الصوت هذا غير باش نعطيكم الصوت واضح. وغادي نمشي نوريكم واحد الفيديو اللي غادي يكون صامت بصح بانوراما ديال المدينه كامله، بانوراما ديال مدينه بجايه شديناها كومبلي، لان واحد القمه اللي هي عاليه بزاف. يعني بكل صراحه ما وصلت لهذا الجبل هذا حتى غفر لي ربي الذنوب. خليكم معنا ونكتشفوا هذه المدينه هذه مع بعض. ومرحبا بكم معنا من راس قمه جبل يما قرايه. كنطلعوا على مدينه البجايه من اعلى الجبال ديالها. هاد المدينه اللي كتشوفوا قدامنا هذه هي مدينه بجايه. هنا المدينه كتبان كامله من هذا الجبل هذا. صراحه عجبتني بزاف هاد المدينه هذه، الجبال اللي فيها، الطبيعه اللي كاينه، الناس. وهذه اللي كتشوفوا قدامنا هنا في هذه الميناء ديال مدينه بجايه. وهذاك الجبل اللي كتشوفوا ليه المنصوريه، الجبل اللي كتشوفوه ما كيبانش بالبحر، هذيك هي اتجاه نتاع ولايه جيجل. اما من الغرب ديالها في الجهه مع البحر كاين ولايه تيزي وزو من الشمال الغربي. والجبال ديال مدينه بجايه ومدينه بجايه كومبلي، لان ما كنعرفش عليها بزاف ديال التفاصيل. الصراحه مدينه من اروع المدن في الجبال، مدينه ما شاء الله يعجز الواحد يفكر كاع الجمال اللي موجود في هذه المنطقه، لان اول مره كنجي ليها ومازال ما عارفش المدينه مزيان. بصراحه واحد المدينه اللي استماصني بزاف، واحد المدينه اللي جميله، ما صراحه ما عنديش وصف لان نعبر على هذا. شفتوا هاد الفوطو هادو دختو ما الضخم هادو، هذاك اللي راكم تشوفوا فوق الفيديو السما، وهذاك اللي تشوفوا لتحت الماء مباشره للبحر. صراحه خوتي هاد البلاصه زوينه بزاف. نهار وانا هنا مازال ما كليتش، قتلني الجوع ملي خرجت من الدار مع 6 الصباح. من بعد ما طلعنا لذاك الجبل دابا حنا هابطين بحالتنا. سمحوا لنا بزاف لان كان الريح بزاف، ما استطعناش نوصلوا لكم ديك الجوده المطلوبه، زائد انها رحنا بالعشيه دابا والشمس في الاتجاه ديالنا المعاكس، واخا بغينا نصوروا المدينه ما طلعش التصوير مزيان. زائد انك باش تطلع التصوير مزيان خصك تخلي حتى تقرب للمغرب باش تكون الشمس طاحت شويه، وبامكانك انك تشد المدينه في التصاور زوينين، لان احسن وقيته ديال التصاور هي اللي مع داك المغربه قبل ما تطيح الشمس شويه. هذه هي الوقيته اللي زوينه في التصاور. ما عندنا ما نديرو
باش نتسناو حتى المغرب، لان راه مازالنا تبعنا الطريق بعيده، مازالنا واحد 250 كيلومتر اللي خصنا نمشيوها، وإلا تعطلنا يعني غادي نلقاو مشكل في الترونسبور باش اننا نوصلوا.